قول له اسكت ولا بلاش وجع ذاك هسه. حبي السماعة ما يسامعك، شو حكيت؟ ولك بجع داركو. إذا بخلي هسه حدود يحرمك. ايه إذا ما ذيك المرة إذا دعست عليه يا زلمة. دعست عليه يا زلمة. خلاص. مسكته ربيته هون. ربيته. وربيته، اسمع مسكته. قال لي انا بعتذر، بطحته وقعدت ابكس فيها بكره. وحد الله. ما لا اله الا الله. ليش شو سوى طيب؟ يا زلمة مزح معي. لا. بس مزح معك هيك عملت فيه؟ بس. ما سب يا سبه يا اخي، ليش تمد ايدك عليه؟ لا يزم بس مزح، انا بتحملش يا عمي. والله يا حقك.